كتاكلي الجبن الصباح؟ لا. علاش؟ نصحوك به الناس؟ لا. لا. وانا ننصحك ولي تاكلي الجبن. شكرا. اجمل حيوان، اجمل حيوانه شناهي؟ ما عرفتش. المعزه هي اللي كتعطينا الجبن. طويل الورقة ديال الكتاب ديال تسلا. بسلامه. يلا باي. إلياس المالكي. والله يا الجبن كيبقى هيبة والله. الو. ما كيصحيش الجبن صراحة. سي شنو قلت لك؟ الجبن كي كيجيك الجبن زوين بالصحة والراحة. خايب خايب خايب، اي حاجة خايبة، حاجة وحده اللي زوينة هي طريق الله. اييه بصح عندك الحق. بنادم الماكلة مال كرشك كتقول لك باغي هادي، كرشك راه عطيها جبانيه خاوية، دير براسك درتيها تسحب راسك، كلشي كدير براسك درتيها الماء سخون تسبعوا الودن يسخنوا المصارن صافي كتسبع كلشي مع كرشك، ما كتقولش عطيني عطيني. وبنادم كيقول اصلا تمشي اصلا نهار تموت وتقول كريت لا محروق، اصلا غتموت. تقول لهم كليت المحروق الله يحفظك. انت مزيان. كيفاش من كليت المحروق الله يحفظك؟ علاش غير المحروق؟ ونهار تموت غتقول لهم كرشك كليت الخبز محروق، ما تعترفش لهم شنو كنتي كتاكل. انتي بنت؟ نعم. انتي بنت؟ اييه. كيفاش عاودتي لي التفسيرية ديال نهار غتموت غتقول لهم كليت الخبز محروق؟ دابا كيقول لك واخا المغاربة هادو اللي كيقولوا هادشي، الناس المغاربة اللي كيقولوا تيقول لك واخا تاكل اللي كليتي، واخا تاكل اللي كليتي نهار تموت الكرش ما غاديش تعترف به. عندهم الحق. قال لك في الصين كيقول لك ما تعلمنيش كيفاش نصيد الكافيار، وبنادم باغي الكافيار قال لك ابعد مني، انا عارف طريقه اخرى غنجيب شي حاجة احسن من الكافيار. ما واقفينش على السمكة وتداوي لك الناس في الصين على الكافيار. المعقولات انا لا ترجمتها. الناس راه وصلوا، حنا ماشي بحالنا في المغرب. حنا الاولين على الصين في كره. ها في الكره ضحكتي. البرازيل دابا كيضحكوا ملي كيقولوا حنا الاولين في 2002. دابا المالكي دابا كتنتقد فيا؟ لا كندوز معك وقتي في المغرب ياك. حنا كنتبعوك وكنتفرجوا فيك. قولي اقسم بالله كنتي عارفاني ملي كنا كنهضروا. اقسم بالله الا كنت عارفه. والله ما كنت عارف، ما كنتفرجش فيك. ما انا كنبغي ندوز زعما حر. شوف خذ راحتك، انا راه دخلت الازار وانت تطلع كنقول هو ماشي هو، هو ماشي هو. الله يسهل عليك، انا نعاونك باش. الله يحفظك. بالنصيحة. مرحبا. شنو هي النصيحة ديالك ليا المالكي؟ ديري في حياتك. انا كنقرا وكنخدم. كتقراي وكتخدمي، سيري الله يوفقك. واحسن ما قلتي هي كتقراي وكتخدمي. غتزيدي بالاولى اللي كنظن راه كاينه، خاصك تقولي لي كنصلي وكنقرا وكنخدم. اللهم يسر. لا ضروري ضروري من الصلاة، غير ربي تسمح لينا بعض المرات كنتهاون. لا لا لا، هنا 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 شوفي انا خصمك امام الله. شو الفرحة ديال الماكلة طابت. انا خصمك امام الله. قولي لي لماذا؟ بحب. لماذا السي المالكي؟ لما مشيتيش دابا سكيبيتيني وصليتي جوج ركعات شكرا لله حمدا لله، ومن غدا بداي تصلي. طوي وقطع. عندك الحق. كلشي كريستيانو كياكل هادي ياك، بانت لك خايبة. انا داتي فرحانة. الله فاش كيعطي المطلوب ما كيعرف ما ياكل، حتى شو هو داير الحمص، داير الطون، داير الفرن، داير الجبن. لا ولكن الدواعي امنية صحية باش نامن الصحة، راه حقها فيها. الدواعي امنية صحية كندير ريجيم باش صحتي تبقى كونجونك. ضربت عليك ثلاثة الدغمات وباقا ساكتة، واخا تكوني ميتة وجاي ناكل في السوق. سيري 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 حيدي سيري. منين اش غناكل؟ الحمص كاين بزاف، الحاجة الخايبة هي اللي كتلقاها بزاف. السلام عليكم. سلام. شحال في عمرك؟ 20. دايرة ديك l'application اللي صاوب ليا ياسين ديال جي تي، ديال الصوت كيرقق ولا لا صوت هاديش؟ اش كتقولوا؟ اش كتقولوا؟ ايوا كيفاش؟ سلام. اش اخباركم؟ لاباس عليك؟ ça va؟ شوف بحال دافيد بيكهام والله. الحمد لله، وانتوما؟ الله يحفظك. ايوا كي دايرين نتوما؟ كي غادي مع الدنمارك؟ كي غادي مع القراية؟ ما غاديينش، غير جالسين هاد الساعة كنتسناو في ربي يدير شي خير. هبه اختي صوتي ديالك. تحركوا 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 ترزقوا. سيدي ربي مسالي لكم انتوما، راه قال لكم سيدي ربي قال لنا تحركوا ترزقوا، تحركوا ترزقوا، ماشي باكي. قولي انا كنقلب، انا كندير تحركوا ترزقوا، صلي ودعي، ماشي باكي. كنصليو وكندعيو ولكن ما كنتحركوش. الغلط فين كاين؟ المهم كنصليو. تحركوا ترزقوا، الله عز وجل تحركوا ترزقوا. مقزي شكرا هذا الموضوع. شكرا على النصيحة. الشيء الحمص ما كتعرفيش كافيار احمر. شنو ما عرفتش الصراحة شنو كيتشوب مايونيز. لا هذا كافيار، هذا بحال اللي كتقولي الماني ديال الاوركا، واحد الحوت اغلى حوت في العالم. علاش الكافيار ماشي كحل؟ لا الاوركا فيها الاحمر والكحل بحال ال drapeau ديال الميلان. واو هذا الاحمر، هذا الاصل اللي كيلعبوا فيه الاصل الميلان، والله ما نكذب عليك. وباقي الجبن. الجبن بصحتك اسيدي. طمنوني عليكم باش الشيف، طمنوني عليكم. واش الجبن ولا الجبن اللي كتقولوا لها التومه؟ باش حيت نتوما كتقولوا الجبن، كتقولوا الجبن نتوما ولا اش كتقولوا؟ انا اللي قلتها نقولها، شنو كتقولوا لي نتوما؟ الجبن الجبن الجبن. صافي صافي voilà. اشنو سميتو؟ عيقتي عليك كلشي فوتي نسميتو. سميتو حشونك نهار الخميس مع 6 الصباح. تخليناش ناكلو. انا داخل ال serveur ديال الجزائر. سلام. وعليكم السلام. انت باغا تشدي الليل، كي دايرة؟ الحمد لله. بلاتي سمحي لي نشرب واحد العصير ديال دي كابريو. بالصحة والراحة. كي دايرة انتي؟ الحمد لله وانت بخير. اش اخبارك؟ كي غادا مع الوقت شوية défense attaque. والله الا الحمد لله وانت بخير، الصحيحة مزيانه. مزيان. لقيتيني يلاه كناكل في الربا ديالي الثانية ورا الفطور مع 6 العشية، فطرت مع 6 العشية نيت بهاد الربا، وعاوتاني هذا العشاء صافي والماء والناس. يا بالصحة والراحة. حلوف. حلو مشيتي حلو فور الباغية كياكل الكافيار والجبن. نتوما مالكم ملهوفين؟ مالكم حلو فور الباغية كياكل الطون العنيد والحمص القاصح. حلوف اش نقول انا شي واحد كياكل طاكوس ولا حلوف لمك كيضرب بلا باشكيري كتكركر دايرة 27 درهم فيها 22 حبه كتكركر. ربك سير قال لك حلوف سير راه الماكلة ديال كريستيانو ترامب اللي عايقين بها. ياك يا اختي. مالك اخويا معصب؟ كاين اللي يشهيك والله. صوبت واحد الماكلة، شوية الحماص شوية الطون. غير حاسدينك على ديك لا الوقت. لا لا، الناس ما كيحسدوش، غير كيحقدوا. الناس كيدلوا النفس ديالهم. نقول لك واحد الكلمة وتخليها عندك ورا طوي الصفحة. OK مرحبا. ولا بلاتي هكا. ناكل ولا نقول كلمة؟ واش بصح ولا كنوجد؟ انا خليت شي تنتصحى به صايم غدا صوم شي نصلي اخويا العصر الجامع. السلام عليكم. السلام عليكم. كتستريمي؟ لا. ناري الياس المالكي. ناري الياس المالكي. هاد العصيره كاع ما اشهار وما تشريوش، وشي حاجة كنديرها انا بحال الكاتش، شي حاجة كنديرها ما ديروهاش. سمعتوني الدراري؟ شي حاجة كناكلها، شي رطاوه كنديرها ما كنصحش بها الدراري الصغار، شي حاجة كنشربها، شي حاجة كناكلها بحال هادشي مثلا، بحال مثلا هاد كوكا ما كنصحش بها حتى الدراري الكبار، بحال الكاتش. انا صافي. كي دايرة؟ انا الياس المالكي لاباس؟ والله الا بخير. اش اخبارك؟ الله يحفظك. طحت على واحد الهري في واحد العصير ديال الخوخ وفي جوج لتر ونص ب 13 درهم، اقسم بالله العلي العظيم. ما عرفتش دايرها ولا هو بلاني ولا كيحترمني ولا داير بحال نهضر زعما مشينا، فهمتي؟ ما عرفتش عرفني ولا لا. والله بصحتك. خديت من عنده شي سينيترو بحال هذه الساعة والله العظيم. ايوا نتوما كاينين هانيه مزيان. اش اخباركم؟ كي غاديين مع الوقت؟ بخير ولا شرف كبير نهضروا معاك. بالعكس عمرك لا تقولي هكا. فين كتسكني؟ كتستريمي دابا؟ ضروري ضروري. شكون غيجيب لينا هادي؟ شكون يجيب لينا الكانتينه الحماص وداك الشيء؟ ما كنستريميش. فين كتسكنوا؟ انا كنسكن في مدينة جديدة. عارفه. حنا كنسكنوا في كازا في حاحه ثاني. في حاحه وتفاحه كوكا اللي كيشربوها. وحساني. حساني. راه الحساني راه كان صاحب جدي. الحساني كان صاحب جدي. الحساني والله سولي ولادو راه باقيين في الحي الحساني. الحساني راه كان صاحب جدي وكان هو اللي اسس الفرقة ديال الحي الحساني، راه ما بقاش دابا. والله العظيم راه كان صاحب، الله يعمرها دار الناس تما كاملين، الله يعمرها دار في الحي الحساني. الحي الحساني الدفاع الحساني جديد راه هو اللي الاب ديالي اللي قال لي زعما بالنسبة للدفاع الحسني الجديد جدي كان هادشي قديم وتداول. ايوا نتوما كي غادي مع الوقت؟ والله الا بخير. كاين شي قرايه؟ كاين شي خدمة؟ القراية الساعة فاش ان شاء الله نلقاو hôtesse de l'air باش نعطيوك billet ديال l'avion فابور. قراو داكشي ديال لوطيلات ديال hôtesse de l'air. ما عرفتش زعما فهمت، كنسربيو في الطيارة. الطيارة كاع اللهم بارك. غنولي نجيب لك billet cadeau. لا وانت عاملني نجي صافي. مني دابا ملي كنمشي مشيت شي جوج مرات في الطيارة بحياتي كيبقاو يجيو دوك كيهضروا français، كتبغي تقول لها راه ما كنشربش الليمون راه كيطيح ليا البواقه ما كتعرفش، كتولي حاطه الليمون، كتبغي تقول لها كوكا ما كتعرفش، فهمتي؟ مزيان ليا لو ولاو بزاف وكمغربيه نقول لها باغا كوكا باغي نوض الطواليت، فهمتي؟ شي حوايج في الطيارة غريب بحال هذيك مانطا صغيرة كيفاش تهبط الكرسي، بدات كندوي على القدام ما كنعرفش نتواصل معاهم. وجوج معايا من السعودية حريق النبوله 8 سوايع وانا ساد السعودية من تركيا من l'escale في تركيا وانا ساد علاش حلفت على الطيران دابا، الا الطيارة ديال نابولي ديال الطاليان حلفت على الطيران دابا. ومالنا بارك واكل ناعس شارب العصير والمو تصنت الراديو ها يوتيوب ها هذا ليه ها هذا هنا، مالنا؟ ها الوقت ديال الصاله ما يفوتناش. الحمد لله. ايوا انت كي دايرة؟ الله يلا بخير. سيري الله يسلمك امرك. بركة عييت من الماكلة اخويا. حتى السحور. هاد الكلمة ديال السحور راه قلتها لكم جوج مرات.